السلام عليكم، شلونكم؟ اين اخباركم؟ هسه نبحث على بالجوجل سوق بلي شات شباب وبنات، يطلع لك اول، يطلع مرات اعلانات فوق، الاول والثاني والثالث. اي هذا بالصورة شات شباب وبنات، تواصل بدون رقم، تمام. ابو الصورة شات شباب وبنات، بنية حاطة ايدها على خدها وعليها قلب الحب. هذا التطبيق انا هسه شو اسوي؟ راح اسوي له تثبيت للتطبيق الله، ونفس الوقت بعد ما ثبت التطبيق راح اختار حساب. انا ما يصير اقيم بهاي الحسابات كلها، لازم اقيم حساب واحد، انطي قبول. ما يصير اقيم ب10 حسابات و20 حساب وهاي الامور. هسه هاي شات شباب وبنات، ثبت التطبيق، انزل جوا بعد التثبيت، مو حاجة افتحها. اكو هاي 5 نجوم، ما يصير انطي نجمتين، غلط، ولا 4 الا 5، لازم تصير كلها زرقاء. ما يصير هسه نجمة واحدة، ما يصير تقييم، ما يضبط، ولا ثانية ولا ثالثة ولا رابعة ولا خامسة، لازم يصير 5 نجوم الا تصير كلها زرق. ايش تكتب؟ اهلا وسهلا لو كيبورد يسحق. يعني ايش كلمة تكتب واكتب اسمي، شوف كيبورد يسحق. اكتب اسمي مثلا علي، يعني اكتب اسمك واكتب اسم الشات مالتك. شنو اسم الشات؟ راح انشره ب4 شاتات هذا الفيديو. اكتب اسمك واسم الشات مالتك من تسوي تقييم، تمام. شنو تنطيه؟ انطيه مشاركة، خلاص. شنطي؟ انطيه تم، خلاص. هذا التقييم مالتي ظهر. هاي النوب ساعة يظهر. وما يصير تقيم نفس الجهاز. شوف ايش قد عندي حسابات، عندي بهذا الجهاز 10 حسابات، ما يصير بس تقييم واحد فقط. كل من يقيم الى تقييم، الى مستوى 10 والى ذهب 5000، كل تقييم عليه مستوى 10 وذهب 5000، تقييم الواحد. وش كم جهاز عندك بالبيت؟ 5، 50 مستوى، 10، 100 مستوى. بس كل جهاز تقيم به تدخل عليه تحذفه. خلاص هسه الشات راح احذفه، ما اخليه، ما احتاجه، اعطيه الغاء التثبيت وخلاص. بعد التقييم تحذف الشات، ما بي اي مشكله. مو تخلي الشات والله اني يشوفوني اهلي كذا، لا، بس تقيم تحذفه. شات شباب بنات تواصل بدون رقم، هذا البرنامج اسمه على الجوجل، تمام عيني. واريد منكم تقييمات، بعد ما تقيم انا راجع التقييمات ورا 4 ايام. اذا كان تقييم وهمي مو صحيح هو ينزال، التقييم المضبوط 24 ساعة يظهر.